الحمد لله على إحسانه، شكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وإخوانه وخلانه ومن سار على نهجه واقتفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، لا يزال الواحد منا والأيام الماضيات تمر عليه يتأمل في أحوال إخواننا في الشام، ويرى ما يقع عليهم من ذلك الطاغوت الذي يحكمهم من بشار، يرى ما يقع عليهم من التقتيل والترويع وهدم البيوت على رؤوس أصحابها واغتصاب النساء العفيفات، يرى ذلك ثم يرى ما يفعلونه بالأطفال من تقتيل لهم وتعذيب وتقطيع للأيدي والأرجل، بل يأتون إلى أعضائهم التناسلية فيقطعونها ثم يرمونهم قرابة بيوتهم. إذا رأى الإنسان مثل هذا الظلم الذي يفعله بشار وتفعله طغاته معه وزبانيته الذين يدعونه إلى الضلال والفجور، كما قال الله تعالى: وقيضنا لهم قرناء فزينوا لهم ما بين أيديهم وما خلفهم وحق عليهم القول في قد خلت من قبلهم. قال الله جل وعلا ذلك في حال أقوام يتعاونون على الإثم والعدوان، وما أشبه أحوال بشار وزمرته بما وصفه الله تعالى في كتابه. بل إنك إذا تأملت فيما يفعله من تقتيل وقطع للأعضاء، حتى إن شابا رؤي وهو يطأ على صورة ذلك الفاجر بشار فقبض على ذلك الشاب، فقبل أن يقتل قطعوا رجليه. فتذكرت قول الله تعالى عن فرعون: فلا أقطعن أيديكم وأرجلكم من خلاف ولا أصلبنكم في جذوع النخل ولا تعلمن أينا أشد عذابا وأبقى. ولا يزال المرء ينظر إلى أحواله هناك، أحوال إخوانه هناك، ويتذكر قول النبي عليه الصلاة والسلام: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك. يعني حتى تقوم الساعة وهؤلاء على ثباتهم وعلى جهادهم وعلى دينهم، لا يضرهم من خالفهم ولا من خذلهم من علماء كانوا يقفون معهم من بني جلدتهم ومن سكان ديارهم، فإذا بهم ينقلبون مع الظالم على المظلوم ويزينون لذلك الطاغية عمله وفجوره وتقتيله للناس وتضييقه عليهم وهدمهم البيوت على رؤوس أصحابها. يرون كل ذلك ومع ذلك يزينون له هذا العمل، فبئس والله العلم الذي جمعوه إن كان يدلهم على مثل هذا الفجور والطغيان. بين الله سبحانه وتعالى عاقبة الظلم في كتابه، وبين النبي صلى الله عليه وآله وسلم عاقبة ما يلقاه الذين يعذبون الناس أو يقعون في أعراضهم أو يحولون بينهم وبين الحرية أو بينهم وبين أموالهم. أقبل رجل إلى النبي عليه الصلاة والسلام فقال له: يا رسول الله، الرجل يأتيني يريد أن يأخذ مالي. قال: لا تعطيه مالك، لا تعطيه مالك، كن رجلا دافع عن نفسك، لا تعطيه مالك. قال: يا رسول الله، أرأيت إن قاتلني؟ قال: قاتله. قال: يا رسول الله، أرأيت إن قتلني؟ قال: أنت شهيد، أنت في الجنة. قال: أرأيت إن قتلته؟ قال: هو في النار. وكان النبي صلى الله عليه وسلم يحذر ممن يؤذون الناس، فكان عليه الصلاة والسلام يقول لمن يرسلهم لأجل أن يأخذوا من الناس الزكاة أو يحكموهم: قال: إني لم أرسلكم لتأخذوا أموال الناس ولا لتضربوا أبشارهم، ما أرسلناكم لتطغوا على الناس ولا جعلناكم أمراء عليهم لأجل أن تأخذوا خيرات الأرض ويعيش الناس بعد ذلك في ضنك وشدة وحاجة دائمة. انظر إلى سوريا اليوم، وانظر إليها خلال 40 سنة التي حكمها الطاغوت الأول حافظ الأسد، ثم حفح، ثم حكمها بعد ذلك النطفة القذرة التي خرجت من ذلك القذر، أما يحكمها بشار وماهر ومن عاونهم من زبانيتهم. انظر إلى حال سوريا. سوريا غنية بالبترول وفيها غاز وفيها خيرات، ومع ذلك تذهب إلى زمر من هؤلاء الطغاة يكثرون بها أرصدتهم، ولا يكاد الناس يجدون هناك ما يسد رمقهم أو يقوم بعوزهم إلا ما ندر، حتى ينشغل الرجل من صباحه إلى مسائه في سبيل أن يجد خبيزات يسد بها رمق أولاده وزوجته. هكذا يريدون الناس أن يعيشوا، وهي أرض طيبة باركها الله تعالى وبين الله تعالى بركتها في كتابه. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام
إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله. وقال الله تعالى عن موسى: اهبطوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم، فوصفها الله تعالى بالمقدسة، وصفها الله تعالى بالمباركة، لكن هذه البركة تنزع إذا حكمها أمثال هؤلاء الطغاة. إن إخواننا الذين يجاهدون هناك هم ظاهرون على الحق، كما قال عليه الصلاة والسلام: لا تزال طائفة من أمتي ظاهرين على الحق لا يضرهم من خذلهم ولا من خالفهم حتى يأتي أمر الله وهم على ذلك، يعني وهم على الحق وعلى الثبات على الدين. وأمر الله إما أن يكون المقصود به النصر، أن ينتصروا على من ناوأهم ومن خالفهم، أو أن يكون به أمر الله تعالى يعني قيام الساعة، وما ذلك على الله تعالى ببعيد. وليثبت إخواننا هناك، وهي رسالة إلى إخواننا الذين يجاهدون في سوريا، رسالة إلى من يصاب اليوم وتسفك دماؤهم وتسحق جماجمهم وتقطع أجسادهم، رسالة إلى من تغتصب نساؤهم وتؤخذ أموالهم، رسالة إلى من يرون في الطرقات أقواما ليسوا من سوريا بل قد أقبلوا إليهم من حزب الله وأقبلوا إليهم من إيران لأجل أن يشاركوا في التقتيل وفي نزع الأرواح وفي تقطيع الأيدي والأرجل في هتك الأعراض. هي رسالة إلى الأبطال الذين يثبتون على دينهم برغم ما أصابهم. وإن الله تعالى يقول: حتى إذا استيأس الرسل وظنوا أنهم قد كذبوا جاءهم نصرنا فنجي من نشاء. إن الله يدافع عن الذين آمنوا، إن الله لا يحب كل خوان كفور. أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله. هؤلاء ما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد. لما خرجوا متظاهرين ما خرج أحد منهم بسيف ولا بسلاح ولا بمسدس ولا برشاش، إنما خرجوا بلافتات يوصلون بها صوتهم إلى من قيض ليحكمهم، فإذا به يأتيهم بالدبابات وبأنواع المدافع ويضربهم بالطائرات. وليغلبن مغالب الغلاب، والله تعالى يسمع ويرى، وليأتين نصر الله تعالى إليهم سواء طال عليهم الأمد أو قصر. فالله الله بالثبات، الله بالثبات على ما أنتم عليه. يا أهل سوريا، يا أهل الشام، فإنكم أرض المنشر والمحشر، وعندكم يحشر الناس عند قيام الساعة، وأنتم مهبط الأنبياء ومأرز الأنبياء، وعندكم بين الله تعالى البركة. فينبغي عليكم الثبات على ما أنتم عليه، ونسأل الله تعالى أن يهلك طاغوت سوريا عاجلا غير آجل. أسأل الله أن يرينا فيه عجائب قدرته، أسأل الله أن يرينا فيه عجائب قدرته، أسأل الله أن يرينا فيه عجائب قدرته. اللهم أرنا فيه يوما كيوم هامان وفرعون وكيوم بن علي وحسن مبارك ومن شابههم يا قوي يا عزيز. اللهم إنا نسألك أن تحكم دماء إخواننا هناك، اللهم احكم دماءهم، اللهم اجمع كلمتهم، اللهم تقبل شهداءهم، اللهم اشف مرضاهم، اللهم احفظ جوعاهم، اللهم اجمع كلمتهم يا قوي يا عزيز. اللهم أرنا عجائب قدرتك في هذا الطاغية بشار وفي أخيه ماهر وفي كل من وقف معه وعاونه من زبانيتهم يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم اجعلهم عبرة للمعتبرين، اللهم اجعلهم عبرة للمعتبرين وآية للمتبصرين يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم إنهم قد طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد، اللهم فسب عليهم صوت عذاب وكلهم بالمرصاد يا حي يا قيوم يا رب العالمين. اللهم رحماك بإخواننا هناك، اللهم رحماك بإخوة لنا عزل، بإخوة لنا في السجون، بإخوة لنا يعذبون تراهم ولا نراهم وتعلم حالهم ولا نعلم حالهم. رحماك ربنا بنساء عفيفات يسحبن على التراب وتغتصبن ويعبث بأعراضهن، اللهم رحماك بهم يا قوي يا عزيز. اللهم انصرهم نصرا مؤزرا، اللهم انصرهم نصرا مؤزرا يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. اللهم وإنا نسألك يا قوي يا عزيز أن تصلح أحوال المسلمين في كل مكان، اللهم أصلح أحوال المسلمين في ليبيا، اللهم أرنا في القذافي يوما أسودا عاجلا غير آجل يا قوي يا عزيز يا رب العالمين. اللهم انصر المجاهدين هناك، اللهم أيدهم بتأييدك وأحسن نياتهم لك وحدك لا شريك لك يا حي يا قيوم. اللهم أصلح أحوال إخواننا في تونس وفي مصر وفي اليمن، اللهم أصلح أحوالهم في اليمن يا حي يا قيوم، واجمع كلمتهم على خيرهم وعلى أحبهم إليك، واحقن دماءهم يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام.
اللهم من أرادنا أو أراد بلادنا أو أراد شيئا من بلدان المسلمين بسوء فرد كيده في نحره واجعل تدبيره تدميرا عليه يا حي يا قيوم. اللهم وفق ولي أمرنا لما تحب وترضى وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه لهداك واجعل عمله في رضاك وسائر ولاة أمور المسلمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله.